ازيكم يا حبايبنا عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده التحدي بتاعنا النهارده مش تحدي اكل، لا، النهارده التحدي بتاعنا غريب من نوعه، تمام؟ وتحدي جديد، تحدي كشف الاسرار المستخبيه، تحدي حصل ولا حصل ايه؟ ولا ما حصلش. طبعا معانا في هذا التحدي ابويا الكريم، امي الكريمه، والنهارده جايين يسالوني اسئله مريبه جدا جدا جدا، يسالوني عن حياتي في 12 سنه تعليم عملت فيها ايه، واسئله يا ربنا يستر منها. بس قبل اي حاجه يا حبايبنا صلوا على النبي، تحطوا اللايك، اشتركوا في القناه وادعمونا، واستنوا اللي جاي زي ما قلت لكم في مفاجات جايه قوي. وتشوفوا معانا الفيديو بتاعنا وحماس الفيديو. حد بعد اذنك يا بابا. يا حبيب قلبي. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. سلم على الناس يا بابا. ازيكم يا حبيبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بسم الله وتوكل. توكلنا على الله في كشف المستور. هذا التحدي برعاية بابا وماما. لا، ماما وبابا. ايوه برعايتهم. اسم التحدي انا مسميه كشف المستور. يلا بينا. يلا بينا. فضائح اللي هو ده علينا لمده 12 سنه هينكشف النهارده. فربنا يستر من كشف المستور. بصوا قبل اي حاجه لو سمحتوا دوشه ولا حاجه عشان الشارع يا جماعه، الشارع وعيال وعيالكم المره الجايه اي حد مصور فيديو اكتبه شهيد كريم خالص. قالوا له بص. فيلا يا حوده اتفضل يا مسامع. كشف المستور الجزء الاول. كنت من المشاهير في هتعملوا منها ازاي؟ يلا على كنت الفضايح. مشهور في المدرسه من المشاهير بمشي معروف يعني. بكل فخر من كشف المستور حصل بكل شده. احكي لكم أيوة. احكي يعني حصل والموقف. اول يوم دخلت فيه اولى ثانوي، طبعا داخل بقى انا في دماغي ان انا خلاص هعمل نمره جوه، اعمل شله والكلام ده، بس للاسف ما حصلش كده. زوغت في اول بعد رحت الطابور ما بدا، تمام، ان انا مش قادر احضر الطابور. زوغت في الحوش تحت، جاي واحد كده ما اعرفش مين، طبعا عشان ما اعرفش الطابور ما اعرفش المدير. قال لي بتعمل إيه؟ قلت له انت مالك؟ طلع المدير واداني فصل اسبوع في اول يوم مدرسه. بكل شده حصل. وانا ما نعرفش. انا ما اعرف والله يا جماعه يا حبايبنا يا فانزاتنا يا كل حاجه عندنا لسه عارفين دلوقتي هذا الموضوع من كشف المستور. هو ده المطلوب اثباته. طبعا انا كاتبه اسئله مخبياها وما يعرفش انا هيسال ايه. عيطت قبل كده في اي امتحان يا حوده؟ بصراحه حصل في اولى ثانوي ثانيه ثانوي ان شاء الله، ثانيه ثانوي ايوه، امتحان الانجليزي. انا مش بحب الانجليزي اصلا عموما يعني، فكنت يعني شاطر فيه. كنت بحب ماسك عند والجرامر وكل حاجه شاطر فيه. عند الباراجراف كنت بعيط عياط هستيري وامتحان الفيزياء بحله بعيط. الانجليزي مش الفيزياء. الانجليزي ولا ايه؟ الانجليزي بحله وقت الحمد لله فاكر نجحت في امتحان الانجليزي. بركه الدعاء. كنت بتعيط ليه؟ مش عارف، هو دي شكلها كانت حاله جت مره هو كان عامل لك فوبيا بقى. يعني يلا يا بابا. وانا مسافر في شغلي في القاهره. أيوة. كنت بتزوغ من الدروس. انا معود معاك الصراحه. طبعا صح الموضوع حصل. بكل شيء حصل. كنت حصل ان انت زوغت؟ زوقت ومش بروح درس الفيزياء خالص، مش بروح الفيزياء ومش بروح الفيزياء دي نهائي، بس الحمد لله نجحت فيها. ده نجح فوق كان مجموع حلو يعني. كنت بتروح فين؟ كنت بتروح فين؟ والله كان في صديق كده صديق السوق بقى. ربنا يمسيه بالخير، كان بيقابلني وكان يروح الله يمسيك بالخير. يلا يهديك. الله يهديه يمسيه بالخير كده، كان يروح البلاي بيشجعوا على الزواغان ده يبقى ايه؟ سؤال عندنا صح؟ حبيت اكتر من بنت؟ ما حصلش طبعا. انا مش من النوع اللي يحب الحوار ده اصلا. انا ليا اصحاب بنات يعني وكلنا اصحاب واخوات، بس انا كحاجه ثانيه لا. يعني حب اخوه. حب زي ما انا صداقه اخويا بس. يعني بس كده يعني. بس كده. لسه ما حدش ولو في حاجه هنعرفه يعني؟ لو في حاجه ان شاء الله تعرفوا من كشف المستور، ومعزومين كلكم على الخطوبه. ان شاء الله. قبل كده يا محمود. نعم. عملت قبل كده جواب لحد؟ بابا غايب على مسائل السؤال، مكسوف يساله باين عليه. دي الصراحه يعني، بس انا كنت لسه طفل بريء فحصل. كنت في اولى ابتدائي لسه عملت جواب غرامي. ليه زميله معايا صديقه في الدرس. اولى ابتدائي. أولى ابتدائي. اولى ابتدائي وبتكتب جواب غرامي؟ كنت لسه اعتبر نازل من بطن امي، بس لازم يستوي، نازل كل حاجه. نازل عارف الجواب الغرامي. فعملت اللي هو حصل. حصل. واتقرصت من هنا قبل كده في الدرس. عشان الجواب الغرامي؟ عشان جواب الغرامي. غنيت قبل كده في الحمام؟ اول امبارح غنيت مخصمه كان مستحيل. ايه الاغنيه دي بقى؟ لا مخصمه وبعيد عننا مش يا ولد. يلا يا بابا.
يا حوده نعم. عكست بنات قبل كده؟ هذا السؤال بصراحة أنا قلت لك إن أنا مش صحاب بنات، فأنا مش أخلاقي، فطبعا ما حصلش. عمري ما عكست بنت قبل كده، مش تربيتي، مش تبع الحوارات دي، الحمد لله يعني. الحمد لله. عكست كده بنات. عملت موقف ندالة مع اصحابك قبل كده؟ ما حصلش. أنا معروف بس أصحابي إن انا أنا عارفه الاجابه دي بس حبيت متاكد انه فعلا جدع ورجوله جدا أنا يعني. زي ما قلت لك واحنا أنا مش هنشكر فيه، هو دي ده حقيقي يعني. أنا حقيقي بجد من الشكرانيه فيه والله، بس دي حقيقه جدع جدا وصاحب صح. اللي أنا بقولك زي ما بقولك إن أنا أرجع لصحابي تحتاجي في أي حاجة موجود معاهم فعلا. صحابي أصلا دي حاجه كويسه. يعني لو عنده حد من زمايله عنده عزا وزميل عنده فرح بيروح العزا وما بيروحش واحنا الفرح. برضه الشكر فيه في تربيه محمود بامانه اللي انا دي حاجة بجد مش طالبة لأي حاجة، أنا فعلا مش دي حقيقه فعلا يعني. انا عارفه الاجابه بس لو قلت لأصحابي إن أنا هتكلم دلوقتي هقول لكم عندي أحلى كلام. يلا بس ولا عنده. اخيرا وليس اخيرا أيوه وليس اخيرا، ماشي هو ان شاء الله يكون اخير يعني. ماشي. اتطردت من المحاضره قبل كده؟ يا لهوي، يبقى انا خدت الاجابه. خدت الاجابه. حصل باينة؟ حصل. كنت لسه داخل أولى كلية، تمام؟ كنت في المحاضرة، معرفش الدكتور مش عايز تروح يعني، داخل أعرف نفسي فأنا الموازي حاطط الهدية في ودني وغطت الزول، دخلنا في الشتاء لسه. فقال صح اللي جنبك صح زميلكم ده، كنت بقول له مش عارف ده جاي عليا. هو المدرج الصراحة مقفول. لقيته بيجري، أنا خفت منه يعني كان شكله يخوف. فبنجري في المدرج كلنا نجروا لابس غمام. فالمدرج اصلا يعتبر دول الارض، في شباك نقيت من الشباك. يا نهار اجابه يعني اول مره نسمع. بعدها اتعلم عليا في المحاضره هذا الدكتور اللي انا ابو نطه. وصلحت صوتك ولا لسه؟ صلحت على لسان عذاب من ابو نطه اللي هو خلاص بقى خلاص يعني. عندنا السؤال ده قبل كده اتنمرت على حد؟ شكلك اتنمر. مش عارف قوي. انت عارف هنحكي عن التنمر ده. احكي هو حصل طبعا يعني. هو حصل. كان عنده استاذ مش عارفه كان في الابتدائي ولا في كان الثانوي صح في الثانوي كان هو الاستاذ ده معروف عنه ان هو على كلامه يعني ان هو ايه اسمه كذا ذبابه يعني اسمه كذا ذبابه. اسمه مش هنقوله اسمه طبعا مع احترامنا ليه طبعا. انا اسف يا استاذ. فكنت جايه مره انا وياه من عند اهلي، فهو كان بيصلح عربيته عند الميكانيكي قبل الشارع بتاعنا بشارع يعني. فهو اول ما شافني قال لي ده استاذ فلان اهوت يا ماما، استني نعمل في مقلب. فقلت له لا ما تعملش. قال لي لا استني نتاكد بس ان هو فاكر الاسم ولا لا. فقرب عليه كده وهو بعيد فقال لي راكب توك كان راكب توك طبعا. قال لي فجه المدرس ده يعني والله بس بيخرج عامل كده على اساس انا افتكر ان هو ده فعلا التنمر ده انا حضرته ده يعني. ده التنمر وحيدنا المره في الحياه ان هو على طبعا هم خلاص اسئله عليا تمام، واسئله كانش حد يعرفها اول مره اعرفوها. كنت قلت اذا ما كانت معايا هتروح معايا كشف بس للاسف ما راحتش. ماشي ده لسه ده احنا هنعمله حلقه ثانيه من الاسئله دي وهنسال الاسئله بقى. انا عايزه نعرف اجابتها. فانا دول عليا وعسل بابا هو سؤالين سؤالين. اول سؤال لبابا قبل كده، هو انت كده في سن كده زمان ان هو من فتره كبيره عكست بنت قبل كده او مجموعه السؤال محرج طبعا يعني. ينفع السؤال ده؟ معلش يا باشا سؤال. ينفع السؤال ده. انا عايزه اجابته بقى. ينفع السؤال ده؟ طبعا اقول حصل على صدمه في قلبي قويه جدا. في قلبك انت؟ في قلبي انا وانت. ده في قلبنا. بس انا مشتركه. طب احكي لنا عملت ايه؟ حصل طبعا. انا كنت شاب زيك ما انت برضه كنت شاب بس انت. بس انا اسف قلت ما حصلش. وانا قلت حصل ان انا عكست بنات طبعا. انا كاني ما سمعتش حاجه. ماشي طبعا. عفوا الله كان شعب انا قلت له حصل ما انا بنحترم صراحتك بس كاني ما سمعتش حاجه. حصل. بابا كان شاب انا احسن واحد انك شاب تعيش سنك. والحمد لله. ده كان شاي شكله وهو شاب. ثاني سؤال هل قبل كده شربت سجاير من ورا ابوك؟ حصل. بس بقول لمحمود طبعا محمود السلام الحمد لله يعني طبعا جيت قلت الصراحه اللي هو حصل معايا طبعا ربنا يعني يعفو عن الجميع. انا مش حصل معايا ان انا شربت سجاير يا حبيبنا انا بعدها على السيجاره مره ابويا كان نازل على السلم واتحطيت في موقف مش عارف السيجاره وديها فين في جيبي بره رحت حاططها في البنطلون بتاعي. في جيبك؟ في جيبي. بنطلون بدون الحلق في جيبي وانا بقى عمال مش مستحمل ماسك نفسي وانا اقول لي في يا ابني ولا اقول مفيش حاجه يابا مفيش حاجه يابا.
المهم ايه، خدته قلت له استنى عايز اطلع فرق الحمام، رحت واخد بعضي طلع اجري فوق على هو اتحرق طبعا ولا ايه؟ انا ماسكها ماما قلت له اتحرق وجيت اتحرق وفضحت فوق مع امي وكانت الدنيا ما يعلم بها ربنا. ايوه. وطبعا قعدت حايل على امي ما تقولش لابويا وياما معلش بعدها عفوا الله مسافر. المهم وعدنا الموضوع طبعا خلاص. الحمد لله. طبعا تجيب حاجات يا محمود. ده احنا رجعنا ذكريات كده، احنا ما نعرفش الكلام ده. انت يا ام اسال اسئله بقى ايه يعني. قبل كده اقول اسئله، انت قبل كده عملت زي البنات دول وتحطي مكياج وتلخبطي وشك في الحبل في المكياج؟ لا ما كانش عندنا احنا الكلام ده. حصل ولا ما حصلش؟ لا ما حصلش. لان احنا ما كانش عندنا الكلام ده. ما حصلش. ما حصلش. كناش نعرفوا المكياج ده لما اتجوزنا والله. تاني سؤال، انت كنت هادي في اخواتي بعد مشاكل؟ حصل هاديه؟ لا ما كنتش هاديه. يقولوا ما حصلش. ما حصلش، ما كنتش هاديه خالص. هل انت كنت هاديه؟ كنت هاديه كنت هاديه؟ لا ما كنتش هاديه. يوم ما حصلش. ما حصلش. طول عمري شعنونه وبتاعت فكاهه ما حصل. ايه ما حصل؟ حصل. انت كنت انت بتقول لي انت كنتش هاديه. يوم ما حصلش. لا يبقى حصل. ما كنتش هاديه. صح ايوه صح حصل. يبقى حصل. لا ما كنتش هاديه خالص يا جماعه. شعنونه وبتاعت ضحك وبتاعت فكاهات وبتاعت هزار وبتاعت بصراحه امي لما اجي معاها دمها خفيف وان شاء الله تقابلوها. امي فكاهيه جدا يعني احنا عيله الحمد لله. احنا عيله والله العظيم عسل. يا رب يكون الفيديو عجبكم من حصل وما حصلش. ولا هو اللي هو من كشف المسطور. تمام الحمد لله. كشف المسطور الحمد لله. وانكشف الوباء الاسرار المستخبيه يا جماعه. استنوا يا جماعه سلسله ثانيه من الفيديوهات بتاعت حصل ولا ما حصلش. وحطوا لايك واشتركوا في القناه واكتبوا كومنت حلو واستنوا الفيديوهات اللي جايه ضرب نار حرفيا. يلا مع السلامه. هتشوفوا فيديوهات تعجبكم جدا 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 ومفاجآت مع السلامه. يلا باي باي.